السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الثاني من الرحلة من تلمسان اللي جوزناها في مرسى بن مهيدي، هنا منطقة الحدودية ما بين الجزائر والمغرب. في المنطقة كي تكون رايح للمرسى بن مهيدي لازم تتوقف فيها لأنه فيها سحر خاص، وهي مكان التقاء شعبين إخوة الجزائر والمغرب. السلام عليكم، كنا ديما نقسموا الاغاني ديالكم ولكن وهذا الشيء كيعبر عن المحبة ديالنا. هذا المغربي راه يتحدث معنا مباشرة، احنا نسمعوا فيه وحتى هما يسمعوا فينا. مرحبا بك ولد بلادي. درنا عندي هنا. مرحبا بكم في اي وقت. والحاجة الغريبة اللي هي فقط خطوات تفصل ما بين البلدين، هذا الشيء اللي يميزها بزاف. نعرف ولا لا؟ لا. هنا مع الصباح رحنا درنا دورة خفيفة لل port، هذا هو مرسى بن مهيدي. مش حوتة تكبر، شوفي. هذا هو شاطئ مرسى بن مهيدي. هذا الشاطئ الثاني اللي كنا نروحوا ليه بزاف اسمه موسكاردا. الشاطئ موسكاردا شباب بزاف، حاجة اللي تميزو هي صخور les rochers وأشجار ونخيل. هنا كما راكم تشوفوا هذه الصور تعبر على كل شيء. هنا هذا شاطئ موسكاردا 2، كان الوقت تقريبا 7 غروب الشمس. هنا في الليل درنا قعدة بلاتين. هنا هذه البلاصة جاية عالية، كي تروحوا ليها تبان لك المرسى بن مهيدي والسعيدية المغرب. كيما هذوك الأضواء الحمراء اللي تبان هي المغرب، والأضواء البيضاء هي المرسى بن مهيدي تلمسان. واو، منظر جميل. شوفوا منظر جميل. هذا يوم آخر، فطرنا عند الشاطئ. هنا رانا طلعنا من la plage للدار، في الفندق وين كنا كارهين. رانا وصلنا هنا بعد ما حضرنا عشانا، تعشينا ووجدنا روحنا باش نخرجوا للسهرة. رانا خرجنا، رانا في الطريق، نتمشاو. رانا نتمشاو طريق la corniche تاع بورساي. كيما معروفة بورساي ناشطة بزاف في الليل، الناس كامل يخرجوا. شوف وراها وراها. أنا داخلين للمناج. نطلعوا، ما رحناش، طلبنا شفنا. من بعد خرجنا من الماناج ورحنا قعدنا في محل للمثلجات. وهنا كملنا رحلتنا في بورساي. انتظروني في الجزء الثالث تاع المغارة بني عاد عين فزة. إن شاء الله يكون نال إعجابكم هذا الفيديو، وما تنسوش تدعموني بجام واشتراك في القناة، وشكرا لكم.